وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي بلغه الوسيلة خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي صل على
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب البعيد الوارث المنح السالب عالم الكين والبين والزين والذاهب يسبحه الأفل والمائل والطالع والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله حكيم أظهر بدئ حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب خلق مخا وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب آجة فأولي له المطالب. فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع سواقب والقوم بين نادم وتائب وخيب لنفسه وعادب وافق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المهبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبايب. اللهم صل وسلم وبارك
صل وسلم وبارك عليه. قيل هو آدم عليه السلام، قال آدم به ينيله على المراتب. قيل هو نوح، قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم عليه السلام، قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى عليه السلام، قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى، قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسه حلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار، ونشلت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب. يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يبعث من تهامه بين يدي القيامة في ظهره علامة تظله الغمامة تضيعه السحايب. الله عليه الدبين العين والذوائب ألبي الأنف ميمي الفم نوني الحاجب. سمعه يسمع صرير القلم بصره إلى السبع الطباق ثاقب. قدماه قبلهما البعير فزال ما اشتكاه من المحن والنوائب. آمن بالضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبت الأحجار وحن إليه الجذ وحنين حزين النادر. صلى الله عليه. يداه تظهر بركة ما في المطاعم والمشارب. الله عليه. قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام. ولا يجاوب أرفعه إلى أشرف المراتب في ركبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب. فإذا ارتقى على الكونين وانفصل عن العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له أنا النديم والمخاطب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ثم ردوا من العرش قبل أن يبرد الفرج وقد نال جميع المارب. فإذا شربت تربة طيبة منه بأشرف قالب سعت إلي أرواح المحبين على الأقدام والنجائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة الله ما
رمان ركب النجايب هداها للسورة باسم الحبايب فهز السكر I'm not.
للظالمين بالظالمين اللهم صل. Semoga Allah berikan kemenangan untuk saudara-saudara kita di Palestina. Allah hancurkan zalim. سبحان من خصه صلى الله عليه وآله وسلم بأشرف المناصب والمراتب أحمده على ما منح من المواهب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب صلى الله عليه وسلم سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر العالم والعالم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أولي المآثر والمناجر صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتيك عينهما يوم القيامة غير خائب اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اهدروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجلو لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراقي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنجيب المملكة جبريل يا جبريل نادي بسير المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات فإن النور المسنون وسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء انقله بهذه الليلة دين بطن أمي مسرورا أملأ به الكون نورا وأقفله يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات وانوارا وضجت
إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد ابيض الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاه